انتهينا من تحديد موقع ما اعتقدناه أثر الفهد الأطلسي، فنزلنا من فوق تلك الذروات البختية إلى ديرها الظليل، وعلينا الآن أن نستعير من هذا الصياد الخلسي الأسرع صفة الصبر للفوز بالغنيمة. سنسابقه والساعة العاجلة معاً، وسيكون انتصاراً كبيراً ومهماً، حتى وإن بدا الأمر كشطاً للماء الزلال من عباب السراب. وحتى ذلك الحين، إذا ما نقلت إلينا أم الحظ عدوى الحظ، ستكون المعرفة بهذا المجال البختي المحظوظ لنا معيناً ومعلماً بلا ريب. وسنخف إلى لقائه وقد سحبت الشموس من أديمه الرطوبة، فصار أكثر جلاء مع قرب موسم الصيف. وآن الآن أوان الاتحاد بورد الصالحين وورد الياسمين والخواطر والحكايات. الصوامع الباسقات واللقالق الطويلات السيقان، والأعشاش السابقات من أسياخ العيدان وأغصان الزيتون وغابات شجر التين والرمان، بلا ريب من أمارات بلدات الأمن والأمان. تقع زاوية الشيخ على الطريق السلطانية الشهيرة الرابطة بين عواصم المغرب التقليدية فاس ومراكش ومكناس، وعلى ممر القوافل التجارية الممتدة من الجنوب عبر تافيلالت وبين وسط المغرب وشماله. موقع أطلقت عليه أسماء عديدة من قبيل أم الرمان وأم البخت وأم الفيض وغيرها. الحديث على مجال أم البخت والتسمية ترتبط أو تحيلنا إلى إشكالية هي ذات طابع تسلسل مجموعة من الأسماء التي أطلقت على هذا المجال، فبدءا من تيزغا إلى أم الرمان إلى أم الفيض إلى زاوية الشيخ، نحن على مدى مسار زمني طويل. لكن قدر مجال أم البخت أو زاوية الشيخ هو قدر مشترك، حتى لو قسمت الجماعات الترابية وأخذت تسميات مختلفة، فإن حاضرة زاوية الشيخ هي محتضنة بمجال أيت أم البخت، بينما تبقى حاضرة زاوية الشيخ هي اسم يطلق على المجال خاصة الذي عرف التواجد الناصري والذي كان سببا في هذه التسمية. تطرح تسمية أو دلالة أم البخت التي أطلقت على هذا المجال إشكاليتين: هل الاسم أطلق على الساكنة أي على الإنسان، أم أنه أطلق على المجال الأرض؟ ونحن نعرف هذا الاتصال الوطيد بين الإنسان والمجال الذي يحتضنه، إلا أن الراجح أن التسمية يقصد بها وتؤول بوفرة الموارد التي يوفر هذا المجال.
لكن الإشكال الذي يصادفه الباحث هنا، وخاصة عند حديثه عن المكونات البشرية والتركيبة البشرية، هو أن المكونات الأربع القبلية للمجال تكاد لا تعترف بهذه التسمية، وإن كان في الحقيقة غطاء لها. فعندما نحاور أحد ساكنة أيت عبد النور ونسأله إذا كان يعترف أن أيت أم البخت تقع فوق أيت عبد النور، فإنه يقول: نحن لا نعرف أيت البخت، أيت أم البخت، وإنما نحن ننتسب إلى أيت عبد النور، مما يحيل إلى فرضيات على أن هذا الاسم هو اسم إنما أطلق من طرف المخزن لتحديد المجال وضبطه سياسيا وجغرافيا حتى يتمكن منه. طبيعة الحال فهذه الاتحادية التي تضم 4 مكونات تبقى اتحادية صغرى، كما أجمعت على ذلك كل المصادر والمراجع التي تحدثت عن أم البخت. والبخت هنا يفيد الحظ، وسنقف عند إشارة ربما لحسن الوزان يتحدث فيها عن موقع داخل هذا المجال يتحدث عن وافرة الحظ. يضم هذا المجال لأم البخت والمنتمي إلى اتحادية أيت سري من قبيلة أيتمال الكبرى الجماعة الترابية الحضارية لزاوية الشيخ المركز، والجماعة القروية أيتم البخت بإقليم بني ملال. يصل عدد ساكنة الجماعتين حسب إحصاء 2014 إلى حوالي 33,586 نسمة من 8,343 أسرة تقريباً، الثلثان منهم بمركز الزاوية الحضري على مساحة 12 كيلومتراً مربعاً ونصف، والثلث الآخر بالمجال القروي الشاسع، بينما يخترق نهر أم الربيع كل هذا المجال من الجهة الغربية. يحيط باتحادية أم البخت التي تضم زاوية الشيخ جوار من نسيج قبلي متنوع جمع بين أغلبية من قبائل أمازيغية وأخرى عربية، فكانت لهذه الحدود الجغرافية والقبلية آثارها البارزة على المستوى الاجتماعي والثقافي واللغوي كذلك. موقع استراتيجي ذو قيمة عسكرية مهمة شغل اهتمام معظم الكيانات المتعاقبة على حكم المغرب، ولهذا السبب سعى السلطان المولى إسماعيل بحسه العسكري والسياسي إلى ظهور الزاوية الناصرية لضبط هذا المجال، ولهذا الغرض استقدم إليه أحد أشهر صلحاء زمانه الشيخ أحمد بن ناصر، الذي خلف أباه الشيخ محمد بن ناصر المتوفى بقرية تمجروت قرب مدينة زاغورة سنة 1675 للميلاد. هذا الاستقدام ليس لغرض الحد من نفوذ الزاوية الدلائية الشرقوية فحسب، بل وبالأخص لينيط بها مهمة المراقبة والحد من التحركات التوسعية للقبائل المجاورة والمتمردة كأيت ويرة وزيان. خلفنا زاوية أم الفيض، هذا هو الاسم الذي أطلقه الشرف الناصري عندما استقدمه في إطار سياسته المولى إسماعيل، لأنه فطن أن ولاء قبائل المنطقة للزاوية الدلائية لم يكن لينقطع وليخفت في القلوب، فأدرك أن الخيار العسكري وحده لن يكون ناجعا، فوقع اختياره على الزاوية الناصرية التي كان صيتها ذائعا آنذاك، وما مشاركة علي بركة في إهداء الأرض لأحمد الخليفة سيدي أحمد بن ناصر ليؤسس عليها زاويته
إلا دليلا على مشاركة من كان لهم الولاء للمولى إسماعيل. هذا السياق التاريخي سيعطي انطلاقة جديدة للمجال، وهي تأسيس الفرع الناصري الذي سيشكل النواة الأولى العمرانية والثقافية، وأيضا حتى توافد البشري للمنطقة. اختيار موقع تأسيس هذه الزاوية أو على الأقل هذا المقر سيكون على هضبة يمكن الولوج إليها من شتى المجالات بزاوية الشيخ، وأنت تشعر أنها تقع في الأعلى، بحيث يقع بابها الرئيسي مقابلا لمقر الباشوية حاليا، وصففت على جنباتها مجموعة من الدكاكين أو تيحونة الصغيرة التي كانت تزاول بها أهم الأنشطة التي كان الإنسان بحاجة إليها، وخاصة إمزيلن أي الحدادة. بنى الشيخ زاويته بالموضع المسمى الزاوية القديمة، وقد أوقف الأهالي العديد من الأملاك لمصلحة الزاوية الناصرية، كان من ضمنها ما نسب توقيفه من مقر الزاوية نفسها لعلو بركة أو للولي الصالح عبد الرحمن بن بوزيان بمنطقة أعبد الله القريبة، والذي أوعز إليه بالاستقرار بالموضع ذاته حسب الروايات، مع إهدائه للشيخ الحال بمجالهم لأراضي أخرى. زاوية ناصرية كان أسسها سيدي أحمد بن ناصر اللي مدفون حاليا بتامقروت، وكان كيتحفظ فيها القرآن. بالنسبة للطلبة كاع كان هنا كان الطياب، كان كل شيء كياكل ويشرب مزيان هنا، وكان دائما يتحفظ القرآن، كيتقرأ العلم هنا. وفي نفس الوقت مؤسسة الزاوية ولا المسجد العتيق في نفس التوقيت، في نفس المدة الزمنية. وهذه المدة الزمنية تترجع للعهد ديال مولاي إسماعيل، ربما 3 القرون هذه قبل. وتوخر المسجد أنه كانوا فيه بيوت كيريحوا فيهم طلبة اللي كيسميوهم الناس المسافرية، كيجي من بلاد لبلاد باش يقرأ العلم ولا باش يحفظ. المسجد ولا الزاوية كان كيتحفظ فيهم القرآن. شحال ديال الناس تخرجوا من هنا، ولكن العلم ديالهم كيكملوه في فاس، ما كيكملوش حيت هنا. وتمضي الأيام بطيئة فوق عمارة من أرض تشكر قطر المطر، وتتعب الحيطان من حمل الأسقف الثقال ومن ثقل الأجيال وسهام الإهمال، فهوت على حين غفلة غائبين في ظلمة الليل العميق. وأتى على البناء الآيل للسقوط قرار السلطات القاضي بالهدم لأسباب وقائية تفادياً لحدوث أي مكروه. احنا كنتواجدوا دابا في النقطة اللي كانت فيها الزاوية الناصرية في عهد سيدي أحمد بن ناصر. وهذه الزاوية الناصرية نظرا للخطورة تاعت البناية والقدم ديالها والعدة شكاوى في الموضوع من طرف الساكنة المجاورة والناس المسؤولين سميتو الأشراف ديال سيدي أحمد بن ناصر الناصريين، كانوا كيجيونا شكايات بزاف، حيت كانت هاد المقر كان مهجور، وكانت البنايه ديالو مبنيه بالطوب ومسقفه بالخشب وهذا والتلاشات، وكتشكل خطوره خاصه في الفصله ديال في فصل الشتاء، حيت هاد النوع تاع هاد البنايات ملي كتشبع بالماء اين فوا كتبدا تنشف كتولي تريب. وحفاظا على الارواح ديال ديال الساكنه وسميتو، ونظرا لهاد عده طلبات وشكايات ديال سميتو، راسلنا الجهات المعنيه وهما اللي عطاو الامر وريبوها على النفقه ديالهم. بالنسبه للناس اللي ديال السلطه شافوا هذا الشيء اي للسقوط وداك الشيء وتيشكل خطر على الساكنه، ورأوا انه هذا الشيء ضروري خصو يطيح، وهذا الشيء علاش بقى هذا الشيء هذا الشيء هو اللي كاين.
وكانت الموافقه ديال الاحباس، جاو تشافوا كل شيء بان هذا الشيء تيشكل خطر، حتى لان الزناقي ضيقين، الا مشى طاح غادي يقدر يجي على واحد السيد ولا شي دايز، وهذا الشيء علاش طيحوا هذا الشيء. آثار وأنقاض صروح كلها تحكي عن رجال ولدوا ولم يموتوا، والرجال يولدون ولا يموتون. بعض من تاريخهم وقفنا عليه من مصادره وإن قلت كالعادة، ودلتنا على آخرين آثارهم وإن رابت وزالت. ولم يسلم من حكم الشطب مسجد الزاوية العتيق الذي أطبق الصمت الثقيل عليه إلى أجل غير مسمى. هذا المسجد العتيق هو اللي كانوا كيصليوا فيه الناس في الزاوية، كانوا كيصليوا فيه حتى جاو نصروا ورفضوا، جاو نصروا وقفلوا وسدوه، ولكن من بعد بدا تيخدم عاود، تحل ولا يصليوا فيه. وعلاش النصارى حتى رفضوا تسدوه؟ قال لهم منا عقلتي انت على هذا؟ عقل على الشيء راه عليه، قالوا لهم النصارى ممنوع تصليوا فيه. ومن بعد فاش مشى الاستعمار عاود الناس رجعوا تيصليوا فيه. ملي طاح هذا المسجد واش نتوما كيفاش جاتكم، كيفاش تقبلتوا نتوما هذه؟ واش كاين الناس ما كيديوها في شيء تيتدوا يفقهوا. وهذا المسجد كانت كتقام فيه الصلوات الخمس وصلاة الجمعة. صلاة الجمعة، صلاة الخمسة، وتعود المدن راه البوق ديالو. دابا ملي راب تيجيكم دابا الجامع بعيد. ملي راب ماشي واحد. لعل الزائر اليوم لمدينة زاوية الشيخ إن سأل ورغب في زيارتها وفي زيارة هذه الزاوية سيفاجأ بكون الزاوية التي بنيت قد شطبت ولم يعد لها أثر، إلا أن في محيطها بنايات استحضرت نمط المعمار الأندلسي ومزجت بين نمط العمران الصحراوي. يكفي أن نذكر أن الزاوية كان يحيط بها سور على كامل البقعة التي بنيت عليها. هذه البنايات الآيلة اليوم للتداعي وللاندثار تستفزنا كباحثين، وأيضا تستفز المسؤولين المحليا وجهويا، وأيضا تثير السؤال عن المآل الذي وصلت إليه، خاصة إذا تحدثنا ورغبنا في أن تكون السياسات التنموية للبلدة مستحضرة لجذورها التاريخية والتراثية. قطعاً لا نشوة في ظل الهدم وفراق رموز الأسلاف وأسس كيانهم، لكن لا إعفاء للخلف الموكول إلى إرادته إعادة بناء ما تهدم وملء هذا الفراغ المحدق في وجوم تحسراً على تلك النجوم الآفلات. احنا كجمعيات المجتمع المدني وداك الشيء كنحاولوا ربما يرجع لنا هذا الامل ديال يوليو الناس يقراوا القران هنا، يحفظوا، على الاقل نخليو شي حاجه، نستمروا على شي حاجه اللي خلاو جدودنا والتاريخ ديالهم.
بنسف بنيان مقر الزاوية التاريخية دق آخر مسمار في نعش هذه المؤسسة الريادية وفي دولاب مسار إشعاعها الديني. وقبل هذا الهدم بحوالي قرن من الزمن كان قد انتهى دورها السياسي والعسكري والاقتصادي كذلك زمن الاحتلال وما بعده. واليوم لم تعد سلطة هذا المركز تتعدى مستوى المركز الوحيد والمتمثل في المحور المسمى بويمجان، وهو لا يمتد سوى على تراب دائرته، مع تحوله مركزاً محلي النفوذ بعد امتداد دام أزمنة متوالية على كل بلاد تادلا والأطلس المتوسط ومنطقة ورديغا. غير أن زاوية الشيخ لم تكن أقدم المراكز بهذه المنطقة، فغير بعيد عنها يقبع دوار صغير كان هو الأصل في استقطاب المستقرين الأوائل بهذا المجال، بل وكان سبباً في نشأة حاضرة زاوية الشيخ نفسها وفي جذب القادمين لعمارتها. إنه دشرلواد. دشرلواد أو إغرم الوسيف مركز قديم من أغلبية ساكنة من قبائل أيتهودي، مجشر على ضفة أم الربيع قريب من ودق مياهه الفياضة. ويحكى عن مساره التاريخي ما تواتر عنه من ازدهار كبير يفوق في بعض حقبه مدينة فاس من ناحية التجارة والصناعة والتعليم أيضاً، وعبره كانت تمر وتحط القوافل التجارية الرابطة بين تافيلالت ومراكش وفاس ومناطق أخرى. كل الإشارات في التطور العمراني والبشري لمجال أيتم البخت تؤكد على الأقل أن إغرم الوسيف الذي يسمى أيضا دشرلواد يبقى الحاضرة التي احتضنت الإنسان والنشاط الاجتماعي له والاقتصادي قبل أن تتأسس حاضرة زاوية الشيخ. وتؤكد بعض الروايات على أن القبائل أو القبيلة التي استوطنت هذا المجال قد استقدمت من نواحي قبائل أيتيحية، وجلبت لهذا الموقع بالضبط حتى تقوم بوظيفة تأمين القوافل العابرة للمجال، إذ لا يفوتنا أن الموقع هو منتصف الطريق بين عاصمتين تقليديتين فاس ومراكش، ومعبر للقوافل، بل إنه معبر للسلطان. فمن بين الأسماء والألقاب التي تطلق على هذه الطريق هي طريق السلطان. انتعشت التجارة بدشرلواد ونمت الصناعة، فواكب هذا النماء بناء دار للسكة ومعامل لصناعة البارود والمعدات الحربية وحدوات الجهاد. في حين تكفل قطاع التعدين بجلب المواد الأولية من أعالي الأطلس المتوسط ومن مناجم أزغار القريبة. ولا غرابة إذن أن يمر بهذا المركز عدد من مشاهير علماء المغرب كالعالم المعروف أبي علي الحسن اليوسي المتوفى سنة 1102 للهجرة، والذي آثر الانزواء به للتفرغ للعلم والركون إلى نعمائه، وتملصاً كذلك من تولي ثقل المسؤولية ببلاط السلطان المولى إسماعيل. وممن شدهم رفاه هذه البلدة وأوجها العلمي والحضاري أيضاً الفقيه القرووي ومدرس الأمراء بفاس الفقيه السرغيني، مما دل على مستوى ازدهار الحركة العلمية بهذا القطر وعلى قيمته التاريخية والتجارية والعمرانية قبل أن يصبح مكاناً لأطلال بالية في وقته الراهن هذا. ولم يغب عن هامة كبيرة في مستوى الرحالة الذائع الصيت المستكشف حسن الوزان المرور بدوره بهذا المقام بداية الدولة السعدية. دل على هذا وصفه لبقعة عامرة قريبة المواصفات ودشرلواد سماها تكيت. هذا الوصف الذي قدمه لنا الحسن الوزان
تثيرنا فيها التسمية تيكيت. وقد قادني البحث والتنقيب في أصل هذه التسمية إلى تقنية كان يعتمدها السكان قبل القنطرة، وهي تيغوتا، حيث يصنعون ما يشبه قاربا من القصب تحمله قراب جلدية منفوخة لتيسير عملية العبور في هذا المشرع من الوادي. وهذا ورد في حديث لمرمول كربخال عن عملية العبور على طول مجرى واد أم الربيع. إغرام وسيف ستكون نهايته بعد أن تتأسس الزاوية الناصرية، وهي التي ستعلن نهاية عملية لهذا الموقع. ولعل ارتباطه بالقنطرة التي شيدت على مقربة منه تزيد من فرضية أن المكان كان معبرا للقوافل وأيضا للقبائل في صوب المجال الهضبي من أجل الانتجاع. بجوار جسر الواد وفوق نهر أم الربيع السيال ينتصب نصف الجسر الذي كان يوما ما معبرا للمارين من هنا، بما فيهم ولاة المحلات السلطانية وخدام السيادة العلوية. تحدث عنه الحسن الوزان بقوله إنه كان جسرا جميلا في حدود تادلة على نهر أم الربيع الجاري عبر سهول أدغسان، وهي سهول خنيفر الحالية. وقد شهد معارك طاحنة بين السعديين والوطاسيين خلال القرن السادس عشر، وربما تهدم لهذا السبب، وهو ما يستفاد من إشارته إلى امتهان سكان القرى على ضفتيه اجتياز الناس والأمتعة على ما سماه شبه مراكب كبيرة مثبتة على قرب منفوخة. بعض المصادر المتأخرة نسبت بناء هذا الجسر العظيم إلى المولى الحسن الأول، وقد انتدب لهذه المهمة المدعو الحاج مزوغ المعين قائدا على أيت هودي سنة 1884، بينما تشير مصادر أخرى إلى إشراف المهندس بن دريس البجعدي على بنائه. لكن الراجح أن التشييد الأول تم من طرف أبي الحسن المريني مثلما أشار الحسن الوزان، وقد تم تجديده أو إعادة تهيئته من طرف السلطان الحسن الأول كآخر عهد له بالتهيئة على ما يبدو. وبهذا يتم التوفيق بين الروايات المتضاربة حول ذلك البناء. وقد يجاب عن التساؤل حول جدوى وجود جسر مع ذكر المصادر لعبور النهر من غير واسطته. خلال تواجدنا بهذا المتجر حدث انحسار مياه نهر أم الربيع بسبب نظام تقنين مياهه من طرف المسؤولين عن سد أحمد الحنصالي الملاصق لجسر الواد، فكانت لنا فرصة سانحة للتقرب حد المرور من تحت بقاياه وتأمل هندسته والصعود فوق ما تبقى من البوابات المقوسة لهذا الجسر الجميل والفريد في مهارة بنائه بالحيز المعروف لدى الساكنة ببيغوتا. كانوا كيدخلوا من هذه القنطرة هذه اللي تسمات بالمنطقة ديال بويغوتا نسبة لدوك الوتاد اللي كانوا داقين وشادين بهم الكابليات، يعني ديك القنطرة اللي كانت مديورة بالكردات والبرانش. تسمات المنطقة بويغوتا نسبة لهذه القنطرة هذه اللي كانت تصوبت بهذه الطريقة هذه، كتسهل المأمورية على البهايم وعلى الناس باش يقطعوا لهنا، حتى من بعد عاد باش تعطى الامر باش تبنى القنطره بالحجر وهذا الدياجور الحمر. وكان الخليط يعني باش تبنى هذا الجسر هذا كان خليط من البيض والجير الابيض والصفا، هادو خلطوهم وهما باش بناو هاد القنطره هذه. مما أثار انتباهنا في أناقة هذا الجسر وطرافته هو تقنية صد قوة اصطدام حاقنته الهائلة التدفق بجنباته صدا صامدا دام قرونا،
دون أن ينال من صلابته وثباته في شيء. المثير في هذه البقايا من الأقواس هو أنها بنيت بطريقة تثير كثير من الأسئلة وتستحضر كثير من الروايات الشفوية المثيرة. الكثير يؤمن أن قبائل المنطقة تضافرت جهودها لبنائها مستعملة الوسائل التي عرفت في تلك الحقبة في البناء. يكفي أن نستحضر أن هناك قناطر شبيهة بنيت سواء في خنيفرة أو في المجال الجنوبي حيث تادلا باستعمال تقنية الأقواس. لكن لنا أن نتساءل، هذه الكمية من الآجور المشوي التي يلاحظها الباحث عند دخوله تحت الأقواس المتبقية تدعه يرجح أنها صنعت محليا، مما يؤكد أن حرفة القدارة هي حرفة قديمة بالمنطقة. ويزيد من هذه الفرضية أن الطين أو التربة الطينية التي ستدخل في صناعة هذه الآجور متواجدة ومتوفرة بشكل كبير بجوار ضفاف وادي أم الربيع. تبقى الأسئلة: حجم وقيمة هذه المهارة التي امتلكها الإنسان للبناء بهذه المواصفات الدقيقة، وأيضا السؤال حول كيف تم التعامل مع مجرى الوادي، حيث إن تأمل الموقع يبرز حتى عسرا في إمكانية تحويل مجرى الوادي. ثانيا، هناك عملية في البناء لدعامات مسننة على مستوى دعامة كل قوس من الجهة الشمالية، أي حيث مجرى قدوم مجرى أم الربيع، لعلها كانت لتفادي سقوط هذه الدعامات بفعل الحجم المياه التي والصبيب الذي يعرفه مجرى وادي أم الربيع. اليوم لم يتبقى بهذا الموقع التاريخي بعد قرون تركت وراءها أثراً وقرحاً سوى هذه القنطرة وبقايا جدران مهترئة تهوي معها ذاكرة المكان سنة بعد أخرى. ثم الكثير من الروايات التي لا نجد سنداً لها، كزعمهم نزوح الموريسكيين وحلولهم بهذا المقام أوائل القرن ال15، مع أنهم لم يوجدوا بعد خلال هذا الزمن المزعوم إطلاقاً. وربما يكون هذا محاولة حكي يحاكي ما يعتقد أنه تاريخ قد لا يعد أن يكون تمثلاً جاهزاً لذاكرة محلية تخشى الفراغ، وأن يبقى تاريخها مجهولاً ووضعها هامشياً مجحفاً في حق ماضٍ مزدهر جذاب في حينه. بيد أن ما شاهدناه من أنقاض وعمارة لا يرقى إلى مستوى ما خلفه الأندلسيون في مناطق نزوحهم بشمال إفريقيا عامة وبالمغرب خاصة. روايات أخرى تحدثت عن جلب أفارقة إلى الشرلواد من قبل المولى إسماعيل، وقد أودعهم به كمركز استراحة، فتمرن على يدهم أهل المنطقة على حرف تطويع الحديد وصناعة حدوات حوافر دواب التنقل ودواب الحملات القتالية. وبعيداً عن هذه الروايات، لم يثبت مع هذا الخريف القاسي غير بقية من أطلال ما يعرف بمنزل القيد الذي كان يسوس هذا المجال. كيف ما كنشوفوا هنا من موراي هنا كاينه هذه البنايه هذه اللي هي دار القيد اللي كان كيحكم ديك الساعه هنا قبل الاستعمار. وكانت هذه الدار هذه منها سكن ديال القيد، منها دار الضيافه فين كان كيستضيف يعني الشخصيات اللي كيجيو من برا، وكان فيها سيلون يعني حبس هكا انفرادي كيشد فيه مثلا ديك 24 ساعه على ما كيصيفط هذاك اللي شد القضاء. كانت منها دار القضاء، منها دار المشوره، منها
كل شيء كان كيتقاضى هنا، لا في المسائل ديال الزواج، لا في المسائل ديال الطلاق، لا في المسائل ديال المشاكل اللي كتوقع ما بين الافراد ديال القبائل وسميتو السرقه وداك. المهم كان هنا كل شيء. وكانت هذه المنطقه هذه اللي هي إغر من وسيف كانت معروفه بعده تقاليد، منها المهرجان الفلاحي اللي كان كيعمر هنا عند هذا الفقير هذا اللي هو سيدي محمد بن نصر، من الزاويه الدلائيه، كان جا من الزاويه الدلائيه اللي فوق يتسحاق. وكانوا الناس ديال المنطقه من بعد ما كيكملوا المحصول الفلاحي ديالهم كينظموا واحد المهرجان هنايا اللي كيلعب فيه الخيل، وكيكونوا مجموعات فولكلوريه كيقدموا لوحات فنيه للترفيه ديال الساكنه، يعني كيفرحوا بالمنتوج اللي حصلوا عليه. والمنطقه كانت مأهوله، كان فيها واحد المجموعه ديال الدكاكين ومجموعه ديال المقاهي. للاسف ما بقى والو، بقاو غير كيف ما كتشوفوا، بقى غير الاثار. هذه المنطقه هذه ملي كتجي تشوف التاريخ ديالها ماشي هو اللي كنشوفوه دابا. للاسف دابا كنشوفوا غير، كنتمناو من الله يسهل تعاود تعمر هذه المنطقه هذه. الله اللي كيعمر، الله اللي كيحمي، كنتمناو تعاود تعمر وتعاود ترجع على الاقل واخا غير النص من داك الشيء اللي فاش كانت. شواهد تاريخية ومعالم مبهرة سكن نبضها بعد أن سال ضياؤها، وهي تستحق بجدارة أن تزار، أو بالأحرى أن يعاد بناؤها بالاقتباس من خبرات الأولين وإضافة التقنيات الحديثة والمعاصرة، فلربما تحيا المنطقة بعد طول سبات. مساحات شاسعة من بساتين أغراس شجرة الزيتون المباركة، أبلغ عنوان يعبر عن حظ سعيد في بركات الذين مروا من هنا. إنها متناثرة فوق هذا الدير الذي دبرت ماضيه ومستقبله وحاضره هذا زوايا الصوفية المتناثرة على امتداده. يعج المجال البختي بعدد من الأضرحة والمزارات داخل مغرب يبجل أكبر عدد من الأولياء. وبمجال تدلى القريب من أم البخت استشرت ظاهرة حضور وتوزيع كاسح للأولياء إلى درجة تحوله إلى منافس كبير للمراكز الحضارية الشهيرة في ميدان التصوف والولاية الصوفية. لقد استقطب هذا المجال علماء كانوا مجرد فارين إليه من أوطانهم في ظل ظروف سياسية اتسمت بالاضطراب والصراع حول السلطة بين المرينيين والوطاسيين، وبين الوطاسيين والسعديين فيما بعد، وبين القبائل فيما بينها، أو بينها وبين طالبي السلطة من جهة. ملك هؤلاء الشرفاء سواء بنسبهم أو بسبب صلاحهم وورعهم أو علمهم وزهدهم نوعاً من البركة والتقديس، كما ملكوا أيضاً وبمباركة من السلاطين وبدعم من الأتباع الذين يغدقون عليهم الهبات والصدقات سلطة مادية ورمزية في التأثير الاجتماعي والسياسي على مجالات مقرات مقاماتهم وفروعها خارجها. أدوار اجتماعية وسياسية ودينية واقتصادية كذلك تمثلت في التوعية الدينية، وفي لعب دور الوساطة بين المتنازعين، وإطعام الطعام، وتوزيع قسط من الصدقات على المساكين، ولعب دور المؤتمن على الودائع والمؤمن من بطش الحكام،
كما لعبوا كذلك دور السلطة الناعمة في ملء الفراغ المخزني بالبلاد السائبة الرافضة للخضوع سواء بالاستمالة أحياناً أو بالدعم المادي للحاكمين تارة. وفي باب المقدس الديني الذي أفرزته ساكنة هذا المجال، تعتبر زاوية أعبد الله ودفين ضريحها أقدم معالم ورموز التصوف والولاية بالمنطقة. بهذا المتجر الواقع في ركن الجبل ذي الإطلالة على مركز زاوية الشيخ، نزل الشيخ عبد الرحمن بن بوزيان السملالي الجزولي آتياً إليه من نواحي تزروات بسوس حسب الإشارات التاريخية والروايات الشفوية. وهنا أسس أقدم زاوية دينية بالمنطقة على بعد 14 كيلومترا من مركز أم البخت، موقع بين الجبال يصلح للانقطاع لطلب العلم والتأمل والانسلاخ عن ملذات الحياة، قبل أن يصبح منارة للعلم والعلماء القادمين إليه من تافلالت وإيدوس ملال بسوس ومن الساقية الحمراء بالصحراء المغربية وغيرها من مناطق المغرب. يحظى هذا الموقع المعروف قديماً بقصبة المارينيين بمنابع مائية وافرة وبساكنة عرف عنها دعمها السخي لطلاب العلم والعلماء. من محاصيل مزارعهم وبساتينهم المستفيدة من فيض تلك العيون، كانوا يوقفون وإلى حدود الستينيات من القرن العشرين نصيباً ندياً لتمويل طلاب العلم. وبموازاة مع بركة إشعاع هذه الزاوية، ساهم موقع هذا المتجر كذلك في تفجر منابع مائية سيالة، منها عين أعبد الله المتدفقة بمحاذاة مسجدها العتيق بصبيب يفوق 80 لتراً في الثانية، إلى جانب عيون أخرى تسقي بساتين أغراس الزيتون والكروم بهذا المتجر وخارجه. فلا غرابة إذن أن يطيب المقام للشيخ عبد الرحمن بن بوزيان بهذا الموقع الذي قدم إليه بعد محطة أولى بجشرلواد ما بين القرنين السادس عشر والسابع عشر، امتثالاً لأمر شيخه محمد الشرقاوي الدلائي على أرجح تقدير. تذكر الروايات أنه من هنا كذلك منح المشورة والدعم للشيخ الناصري لتأسيس نواة زاويته بموقع حاضرة زاوية الشيخ الحالية، إثر زيارة شيخ تمجروت لأعبد الله التي استقبلته استقبال الملوك. سي عبد الرحمن بوزيان قال لك جا من زغار، جا من سي محمد الشرقي هو اللي قراه. شويه جرى زغار، عرفتي زغار ما تعرفيش زغار، الزغار وسكن فيه، وشويه تحول عند تشرلواد بوسليمان، قال لي لا ما نقعد هنا، ولادي غادي يديهم الواد، وتحول عند تزاوج هذاك يسمى وكاع مال الزاويه. يا شرفتي ولا؟ ايه وعاود تاني رحل لهنا وصاب الماء هنا، صاب غير السبع والوحوش، ما كان حتى واحد. شرفتها شنقول؟ وزال هنا والو غير العواد والماء. قال ودي هنا الماء والعواد رزق عند الله، هو سكن هنا. هذا العلم الذي أقام هذه الزاوية، أو على الأقل هو دفين ضريحها اليوم، والشهير بأبي عبد الرحمن بن بوزيان، أثار جملة من الأسئلة لدى المتدخلين في البحث حول أصوله، فمنهم من ادعى أنه من أصول سوسية قادم من تزروالت. هناك إشارات نسبته إلى تمجروت وأنه أحد تلاميذ الزاوية الناصرية الأم، إلا أن الفصل في على الأقل من أوفده إلى المجال يبقى هو الزاوية الشرقاوية التي لا يمكن إغفال نفوذها، حيث يذكر البكاري الذي تحدث طويلا وبحث وقدم طويلا هذه الزاوية وإشعاعها، يتحدث أن نفوذها كان يصل إلى مجال تقبالت.
إذن في مخطوطة يتيمة العقود الوسطى إشارة بسيطة تدل أن أبا عبد الرحمن بن بوزيان كان مقدما للطريقة أو للزاوية الشرقاوية بهذه المنطقة. وهذه الله أعطاني الله ما هو معنى الدنيا ما بغاش، كان غير تعبد الله والقرآن الجمع. من فقهاء هذه الزاوية المعروفين يذكر الشيخ الحسن الضعيف، وهو من أبناء الشيخ عبد الرحمن، والفقيه الشيخ عزيز حدو الذي له مزار بيعبد الله. ويبقى الشيخ أحمد موسى مؤسس الزاوية السملالية بتزروالت أشهر هؤلاء حسب ما تحيل عليه بعض الروايات. قال تمات تفنوه من اللي مات هادشي اللي بناوه هنا دار الراجل حد الراجل تا الواحد اللي واحد تما كيعطي لك سميتو يعطي هذا كيعطي هذا الخبز تا بناو هذاك الخبز. الذي تؤكده المصادر التاريخية هو أن أصحاب هذه الزاوية هم من سيكون لهم الفضل في وهب الأرض للوافد الجديد وهم الناصريون، حيث يذكر الخليفة سيدي أحمد بن ناصر أن الأرض قد وهبت من طرف القائد بركة قائد قبيلتي تيمور الذي كان في طريقه لزيارة الشيخ بدرعة، وأيضا من طرف الشرفاء الجزوليين لوعبيد الله الذين استقروا في البلد منذ زمن بعيد، ومن طرف القبائل المجاورة. إذن فالراجح أن تواجد هذه الزاوية كان في منتصف القرن السابع عشر ومطلع القرن الثامن عشر. في الوقت الراهن ورغم استمرار أهل أم البخت في تبجيل الخلف الناصري، إلا أنه وفي ظل الوعي المضاد وذهنية الأجيال الحالية بثقافتها العولماتية والمعلوماتية لم تعد تهتم لجنابهم على النحو الذي كان في ماضي الزاوية، فبدأ دورها يخفت بالتدريج حتى انطفأ. راه كاين هنا واحد الزمان عقدت عليه كاين 50 مسافر الفقيه بحالكم كيقراو هنا، وقابلين هذه مال الدوار 50 طالب، شامل الزواير شامل بني منال شامل هذا تا كاين شي 50 انا كان عقليهم وكيقراو هنا هذا، وقابليهم مال هذا الدوار ولا مسكين ما عندهم والو غير قابلهم بالخبز. ايوا هذا الشيء اللي عقد. دابا ما بقاوش الطلبه هنا. ما بقى والو، بقى غير الفقيه ديال الجماعه. مشاو غير قراو هنا، قال تعطيو الخبر في المدينه تا فرنسا، قال لي خلينا في عبيد الله، تسمى هذا عبيد الله كيسمى سي عبد الرحمن بوزيان. كان هذا حكاية من أصل يم حياة فوق ضفاف هذا الدير وفي ظلمة الأحقاب، وحواليها تحلق الذكريات والأحلام، لتبقى هذه البيوت العتيقة الشاحبة ناشدة لرحمة الطلاء المجدد لمعنى طول النفس وللبهاء والرجاء في الاستمرار، بنكهة لا تنافسها الجدران الإسمنتية المنتشرة خارج الزاوية القديمة. إنها منكهة بعبق التاريخ، تاريخ لا يبلى ولا يحابي، حين يحكي عن رجال أعطوا الأشياء نكهة الحياة وكل ما لديهم، وسلموا مشعل مهجة العيش ثم اختفوا مثل طوب السكر.